السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنتعلم مع بعض طريقه عمل باندانا، طريقه سهله وبسيطه. تعالوا نشوف هنعملها ازاي مع بعض. انا هستخدم خيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس، وهستخدم ابره مقاس 3.5. اول حاجه هنعمل عقده البدايه. هرتفع 7 سلاسل، ادي 1 2 3 4 5 6 7، وارتفاع سلسلة، بقوا معانا 8. وهاجي عند تالت سلسلة هسيب ادي 1 2، وهاخد لفة على الابرة، وهاجي عند تالت سلسلة. بس انا مش هاجي بالطريقة دي، لأ، هاجي هلف بالطريقة دي. هنلاقي في حلقة هنا، هنبدأ نيجي تحتها بالشكل ده ونسحب الخيط. معانا 3 حلقات هنطلع منهم مرة واحدة. هناخد لفة على الإبرة وهنيجي عند اللي بعديها واسحب الخيط واطلع منهم مرة واحدة. هاجي عند اخر واحدة وهجيب طرف الخيط بالطريقة دي وهسحب الخيط. هرتفع دي 1 2 وهلف الشغل، هاخد لفة على الإبرة، وأول دي تقابلني هشتغل غرزة نص عمود، هاخد لفة على الإبرة وهيجي على الدي اللي بعديها واشتغل نص عمود. هرتفع 2 سلسلة وهلف الشغل واشتغل فوق كل نص عمود وغرزة نص عمود. هنفضل شغالين بنفس الطريقة لغاية ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه وهرجع لكم. انا كده وصلت للطول المناسب، طولها 30 سنتي. هسيب لكم في صندوق الوصف طريقة المقاسات. هاجي هنهي السطر بارتفاع سلسلة وابدأ اسحب الخيط بالطريقة دي، بس بجيبها في الظهر.
هاجي عند الفي والفي، هرجع عيد تاني. شكلها لو لقينا الشكل ده هنرجع تاني ده كله بنثبت الشغل عادي. بقى برضو الطرف ده هنبدأ فيه. شكلها انا عملت الوردة، هسيبها لكم طريقتها في صندوق الوصف. هاجي هنا في النص الطريقة دي، وهجيب نفس خيط واللون بتاع الوردة، وهبدأ انا عايزة ادخل عند السلاسل التلاتة. انا شغالة في التلات سلاسل اللي احنا بنعملهم في الوردة، من هنا ومن هنا. عشان اوصل لهناك
البندانة بعد ما خلصت خالص. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكوا كل جديد. السلام عليكم.